السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم بعائلة الدكتور مهدي. Hi. How are you? يلا say hi بابا. Say hi. يلا قولوا السلام عليكم. خالتو تاجي hi. كيفكم؟ نروح على ال zoo. لوين رايحين اليوم؟ شو يعني ال zoo؟ يعني حديقة الحيوانات. شو بدنا نعمل بحديقة الحيوانات؟ بدنا أول شيء بدنا نفرجيهم الحيوانات بدنا نعرفكم على الحيوانات يا بابا الموجودين بال zoo، وبعدين بدنا نبلش نطعميهم. وهلا رح ننطلق. يلا بسم الله، بداية توكلنا على الله. الانطلاق. توكلنا على الله. توكلنا على الله. اليوم الطقس جميل جدا جدا جدا. عادة يعني بهيك وقت بشهر 10، نص 10، يعني خلص بكون الطقس بارد شوي، بس سبحان الله اليوم كثير الطقس حلو. زائد 22، الشمس، ما في هواء خفيف جدا بسيط، يعني حتى انا لابس جاكيت خفيف يعني اليوم. هذا اليوم special بس عشان عيد كتبة كتابنا ال10 سنوات. Yes. كتب كتابنا ولكن ليس الزواج. ليه اليوم جواز؟ لا، يوم لا يا عرسنا يا ماما. بابا كان بعد كتب الكتاب حوالي like سنة. يمكن كم؟ سنة. ما شاء الله. شو يعني سنوات؟ شفت يا ماما؟ 10 سنين يا بابا، 10 سنين يعني 10 years. شفت يا هدهودي؟ Wow، فيني هاي هاي كثير حلوة، الطقس بجنن. Oh my God. يلا يا ماريا احكي تعليقاتك. شو تعليقك على الموضوع يا ماريا؟ فرحانة؟ ها؟ فرحانة بالمشوار؟ لأنه ماريا من زمان ماريا اللي موعودة. تعلق اكثر شيء. ماريا من زمان موعودة بنروح. قبل هيك احنا رحنا على حديقة حيوانات بابا لما كنا بروسيا، بس ماريا وهادي كانوا صغار بعدهم، يعني بعدهم بس قعدوا يلعبوا مع الأرانب ومع الخروف. Yeah. بربر يويا، أبوكم مين يويا، حج اسماعيل يويا. خلف بنات يويا. بنات وسود يويا. بيت القرود يويا. يا حج محمد يويا. قديش مسمى يويا. صنعت ربعية يويا. قد الخمسية يويا. يا بنات شرشوبة يويا. عاش المخدوبة يويا. يا مين خاطبها ميويا نايمة. عشان دانبها يويا. ترى توت توت توت. يويا. برا يويا. ترى توت توت توت. يويا. يا بنات الكوكو. يويا. عن بربربر. يويا. أبوكم مين؟ يويا. شوف أحمدته متفاجئ. يويا. خلف بنات. يويا. بنات وأصول. يويا. بيت القرود. سيارتنا الأمورة أحلى عيني، مع إنها صغيرة بس أصيلة. مش صغيرة يا بابا، كبيرة. الأمورة الأحلى، هي هيك الغناية. صغيرة علينا صح. صغيورة بس أصيلة. يا ما رحنا ويا ما جينا، ترم ترم، في عالم ملقينا، ترم ترم، يا عالم علي صوتك. جينا، ترم ترم، في عالم دينا. ترم ترم. بيبي أحمدتو، أحمدتو، mommy love you. حبك. ترم. سيارتنا الأمور أحلى عيني، مع إنها صغيرة بس صحيح بس بابا ما عاد يهزر، تحية بالوادي، بس لسه بيعصر على بيزيد. لمين تبتيخينا. هدود. اللي لابسة فستان. الحدود تاعيت اتاوا، مدينة اتاوا، اللي هي اورلينز. اورلينز يعني تعتبر انه كمان تابعه لاتاوا. عرفت كيف؟ طلعنا احنا منها بدنا باتجاه منطقة اسمها روكلاند. مدينة كتير صغيرة حلوة. يعني ما عدد سكانها كثير صغار، يعني مش مدينة يعني بدك تقولي زي village. بس كمان طريقة جدا حلوة، وهاي الطريق كمان بتودي لمونتريال مباشرة، بتضلك طالعة لمونتريال. Yeah. بس الطريق كثير حلوة هون. في البحيرة شو حلوة. ناموا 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 ناموا. مايا ميويا بعدها نايمة. ميويا. ماما ليكي، ماما ليكي البحر. ما شاء الله يا ماما. شوف هو هذا ال highway 174، هذا بس خط واحد ال highway. بتذكرني بزي طرق لبنان، بس من غير المي للاسف. لبنان ما فيها قد المي. ما في بحيرات بهاي. لا لا. يا طير يا طاير دربك عباب الله، هات البشاير ونمشي بأرض الله. يا طير يا طاير دربك عباب الله، يا طير يا طاير دربك عباب الله، يا طير يا طاير دربك عباب الله، هات البشاير وامشي بأرض الله. يا طير يا طاير، يلا زقفوا، دربك عباب الله، يا طير يا طاير دربك عباب الله. لجلك لبيع الروح خدني بحنانك، لجلك لبيع الروح خدني بحنانك، لا تبتعد وتروح واللي بدالك، لا تبتعد وتروح واللي بدالك. يا طير يا طاير زقفوا دربك عباب. أيوة. الله، هات البشاير وامشي بأرض الله. يا طير يا طاير دربك عباب الله. ايوه ايوه يلا، يا طاير دربك عباب الله. ايوه ايوه خلص. هاي جديدة. عم بتدربوا. كبير ضخم. مش خايفة منه، بس ما في غير بس هدول الاثنين. وهون وصلنا على ال zoo، وبصراحة ما لقينا ولا حيوان من اللي كنا شايفينهم على النت. كنا شايفين الأسد والنمر وكتير أشياء، كتير حيوانات، ما لقينا شي غير هون دب حاطينه أكم خروف وأكم معزاية. عشان هيك ما قررنا نروح على مونتريال، وإن شاء الله رح أفرجيكم رحلتنا بمونتريال بالفيديو الجاي. لا مش بس على المصاري، مش شايفة شيء. مستاهل. ببلاش. مكة هوني. شايفينه؟ لانه حتى على فكرة هن مش حاطين المضبوط، لانه حاطين بالصور الاسد، حاطين النمر، صح انا حاطين هيك شهد، شفتهم. حاطين تقريبا كل الحيوانات، بس انا هون ما شفت اي شيء غير المعزه والشو. لا انا صراحة ما شو يا بابا؟ مش حلوة. تعالوا نروح نكمل على مونتريال. فينا نكمل من هون على مونتريال؟ خلص بنروح على مونتريال احلى، شو رايكم؟ موافقين؟ شو يا مريم شايفين موافقة؟ هم حاطين اصلا صورة النمر، وما في لا في نمر ولا بس هي حط علينا. ولا انا ما عجبني صراحة. يلا ما حدا عجبه؟ هادي شو رأيك؟ ما عجبتك؟ كمل مونتريال. حبيبي شو يا خالتو كاتيا؟ كمل على مونتريال احلى. مونتريال احلى؟ يا حبيبي ما.